ليش بدك تفضحني؟ ليش بدك تفضحني؟ هي خصوصية، هي خصوصية، ضلي عليك معلش. لا تمد ايدك علي، انت واحد كذاب. لك انت ارجعي لورا. لا تمد ايدك عليها، لا تمد ايدك عليها. انا ليه بتضل عم بستناكي؟ ما مليتي وانت كل يوم تنيميني على نفس القصة؟ لك شو طلبت منك انا مليونين؟ لا طلبت يعني اي حدا بيحسن يامنهم. لا مو اي حدا، انا مو اي لك حدا. وحده مثلك، انا بشتغل ليل ونهار، وحده مثلك، ما بجيب المليونين. وحده مثلك عم تطلب مصاري وتكذب وتروح تصرفهم بالمشاوير. انت بتعرف انه هي حقارة منك؟ لك مو حقارة، لك ما انت بعتي لي صور وقلتي لي سامحني بالمصاري وانا ما معي. خاف ربنا. وامي. لك ليش بدك تفضحني؟ لك ليش بدك تفضحني؟ تفضلي خير. ايه في شيء، في خير شيء. تفضلي. هذا الحقير اخذ صوري، تفضلي. اخذ صوري عم وزعها. في مجال تمشي بطريقك، انت من وين طلعتي لنا؟ خليكي بحالك. لا لا مو خليكي بحالك، هي خصوصية، هي خصوصية، ضلي بحالك معلش. لا تمد ايدك علي. لا تدخلك انت، لا تتدخلي، لا تتدخلي. جيب لك الشرطة. لك روحي اعملي اللي بدك اياه، ما بيطلع بايدك شيء، ما بيطلع بايدك شيء. هي اللي عم تكذب وتاخذ مصاري وتقول لي امي عندها عملية وامي ما عم تعطيني. إيه بس ما بيطلع لك تهددها للبنت. لك عم تبعث لي صورها، قال سامحني قال سامحني بالمصاري. انت كثير بتعرف انك انت واحد كذاب. لك انت ارجعي لورا. انت اللي هيك عم تعملي. انا اليوم بدي مصاري. لك روحي اعلم بخليك اركبي، انا اليوم بدي مصاري والا اليوم بفضحك. شو تفضحني؟ اليوم بفضحك انا. انت ما عندك شرف. لك ما عندهم شرف. خديها وتفضل طريقك، اليوم شوفي صورك. ها؟ ما دخلك. مو مصاري ما بدك تعطيني، مو مصاري ما بدك تعطيني، مو مصاري ما بدك تعطيني، وانت خلص اليوم تابعي صورك على الفيس. اليوم دير بالك، خليكي بحالك لو سمحتي، خليكي بحالك لو سمحتي. لك روحي اعلم بخيلك اركبي، روحي اعملي اللي بدك اياه. روح من هون، لا لا تبكي وتعملي لي حالك. روحي من هون، روحي من هون، انا اليوم بدي مصاري. انا مصاري اليوم، اليوم مصاري بدي اياهم. لا تمد ايدك عليها. لك شو وصورك خلص انا ما بدي مصاري. صورك كلهم عندي، محادثاتك عندي، لا تدفشي انت لو سمحتي، خليكي بحالك. انت اللي خليك، انت مالك عرفانه شو السيرة. هيك تعمل مع البنت؟ مو عم تاخذ مصاري مني تقول لي امها عندها عملية. انت ليش يعني؟ انا مالي مطلع، انا مصاري مو من الهوا جايب مصاري لحتى تقعد تبرع فيهم العالم وتروح تطلع فيهم. لا تكذب على حالك. انت اللي عم تكذبي، انت عم تكذب على حالك، انت اللي عم تكذبي وتبعتي لي صورك. يلا من هون لو سمحتي. انا ما بعثت لك شيء، لا تكذب. انا مصاري معك بدي اليوم صورك، شوف فيهم وينهم. اليوم شوفي صورك، انا مصاري معك بدي. لك انت ليش هيك؟ يلا بطريقك، يلا روح، يلا معك. تمد ايدك عليها، لا تمد ايدك عليها، لا تمد ايدك عليها. معلش ما تتدخلي انت، لا تمد ايدك. معلش ما تتدخلي، اقسم بالله. يلا روحي خديها، يلا روحي خديها وروحي جيبي الشرطة. بروح. شو حيطلع بايدك؟ يلا من هون تفضلي. يطلع بايدك. اليوم بنشوف، اليوم بنشوف، مالك علاقة انت، مالك علاقة انت. يلا روحي بطريقك، اليوم بنشوف. لك اليوم، لك لا تدفشي، لا تدفشي. ان شاء الله بتلاقيها بحالها، ان شاء الله بتلاقيها. طولي بالك، طولي بالك، معلش كلمة، معلش كلمة، روقي أول شيء، صلي على النبي، القصة ما بدها عصبية، طولي بالك، رواق. أنا إبراهيم من منصة واقع الاجتماعي، وتوتي ممثل معنا. تشرفنا. يعني القصة كلها نحن عم نعملها كتجربة اجتماعية. صراحة صورت لي دم كثير يعني. حقك، وأنا حآكل قتلة يعني شوي ثانية رح روح فيها. نحن كثير نشكر تدخلك ومعلش حقك علينا وبادر منا شيء، بس هذا واقع اللي وصلنا له. معنا كاميرا هون، معلش تعملي لنا باي، وعندنا كاميرا ثانية هنيك. عندك مشكلة بعرض الحلقة؟ لا.